أصحاب قناة إلكتروتيك نور، مرحبا. اليوم غادي نشوف معكم موتور مونوفازي، برونشمون ديالو، لانفيرسيون دو سونس لا بغينا نقلبوه، وغادي نشوفو البرونشمون دا موتور تريفازي أو سيكتور مونوفازي. يعني عندي أنا موتور تريفازي ولكن عندي سيكتور غير مونوفازي، غير 220، وبغيت نبرونشي واحد الموتور تريفازي. كيفاش غادي نعمل؟ إذا لنبدأ على بركة الله. نعرفوا بعد الموتور مونوفازي. موتور مونوفازي سيدي فيه واحد لونغولمون برينسيبال اي اوكسيليار، ça veut dire deux enroulements، وحده برينسيبال وحده اوكسيليار. La plupart des moteurs monophasiques que nous avons l'habitude de trouver dans l'industrie frigorifique sont constitués de deux enroulements, à savoir un enroulement principal P ou R comme REN en anglais. Ce dernier est prévu pour être alimenté en permanence. يعني هاد l'enroulement principal غادي يبقى alimenté en permanence ملي غادي نبرونشيو هاد الموتور مونوفازي. غنشوف معكم هادشي إن شاء الله. Cet enroulement doit être capable de supporter l'intensité nominale du moteur. هادي باينة. Un enroulement auxiliaire A, que l'on appelle généralement enroulement de démarrage, start, il est constitué d'un fil de section plus faible que l'enroulement principal. Sa résistance est donc plus élevée. Donc, la section plus faible de l'enroulement auxiliaire هي اللي كتخليها تبان لينا. باغ اكزومبل عندي واحد تاع الموتور ما عرفتش انا هذوك لي 3 بور، ما عرفتش فين هي l'enroulement auxiliaire فين هي l'enroulement principal. l'enroulement principal كتكون بوبيناج ديالها كيكون غليظ شويه فوليمينو، l'auxiliaire كتكون فابل. حنا غادي نشوفو هادشي من بعد ان شاء الله. دونك عندي ها لو موتور، عندي واحد l'enroulement هي اونيت هنايا بالروج برينسيبال، وعندي واحد لو كومان، وعندي سكوندير، عندي واحد لونغولمون سكوندير اللي غنسميها اوكسيليار برينسيبال. عندي انا واحد تاع الموتور خارجي لي فيه 3 فيل، عندي سي وعندي بي وعندي، ولكن انا ما عارفش هاد سي و فينهم. اشنو غادي ندير؟ أنا غادي نشوف معكم الإخوان اش غادي نديرو. l'enroulement auxiliaire permet de démarrer. l'enroulement auxiliaire بعدا شنو كدير؟ permet de démarrer le moteur en lui fournissant un couple de démarrage supérieur au couple résistant de la machine. repérage des enroulements à l'ohmmètre. هنا غادي نعرفو هاد لي 3 فيل اللي خارجين ليا في واحد تاع الموتور اللي ما عرفتش انا لو روبيراج، ما عرفتش فين هي l'enroulement auxiliaire و l'enroulement principal. شنو كندير؟ هنا خارج عندي واحد لو فيل، هنا خارج عندي واحد لو فيل، هنا خارج عندي، وهذا غادي نبدا نعبر. غادي نعبر ما بين بي و ا. غادي نلقى باغ اكزومبل 48 اون نوتير. غادي نجي ما بين بي و سي، غادي نلقى 12 اون، غادي نوتير. غادي نعبر ما بين ا و سي، غادي نلقى 36 اون، يعني ولات عندي 12 36 48. Si je remarque bien, le 48 c'est le 12 plus le 36. Donc il y a la somme ديالو. Donc عندي هنايا ها لي بات ديال لي زونغولمون بجوج هما اللي في ال 48. بقات عندي لونغولمون برينسيبال و لونغولمون اوكسيليار. حنا قلنا بان لونغولمون اوكسيليار il est trop faible، يعني لا ريزيستانس ديالها طالعه. دونك غادي تكون هي 36. دونك انا روبيريت الاوكسيليار مع الكومان. هنايا غادي نلقى 12 اوم، دونك سي لونغولمون برينسيبال هي. دونك بهاد لا ميثود راني عرفت لونغولمون برينسيبال وعرفت لونغولمون اوكسيليار وعرفت الكومان ديالو. دونك ندوزو الاخوان. قال لك اسيدي الا بغينا نبرونشيو واحد تاع الموتور 380، وانا عندي غير سيكتور فيه غير 220، وبغيت نبرونشي هاد الموتور 380 ما بين فاز و نوتر. Nous allons utiliser
utiliser le couplage triangle. إذا حاجة مفروغ منها غادي نشدو هادوك لي بارات ديال هذاك الموتور تريبلازي ونديروهم اون تريونغل. كنظن راه كلشي كيعرف تريونغل. واخا nous allons brancher par exemple la phase. عندي انا في البلاكابور ديال الموتور عندي U وعندي V وعندي W. غادي نشد لا فاز غادي نبرونشيها اون U وغادي نشد لو نوتر نبرونشي في V وغادي نشد واحد لو كوندونساتور اللي عنده دو بات. واحد لا بورن غنبرونشيها في V ولوطر بورن غنبرونشيها في W. ولكن نوتيو معايا الاخوان هنايا قالك il est très important le condensateur qu'on doit avoir il doit être supérieur à 230. Le condensateur doit avoir une tension supérieure à 230. يعني إلا كان من الأحسن حتى 400 فولت مكتوبة فيه من الأحسن. Il doit être alternatif. N'utilisez jamais un condensateur polarisé, sinon il s'explose. Polarisé الخوت هو اللي كتلقاوه بليس وموان. كتلقاو فيه واحد لابوغن بليس وواحد لابوغن موان. هذاك ما غاديش يخدم لينا هنا. خاصو يخدم لينا هنا ان كوندونساتور يكون alternatif. La valeur habituelle du condensateur s'exprime en microfarad. هذا هو l'unité du condensateur. Pour trouver sa valeur, il suffit de multiplier la puissance chevaux par 50. C'est-à-dire c'est une loi. Exemple, un moteur de 250 watts راه هي 0,25 kW. Voilà. Donc on va brancher le condensateur 230, 300, 430 volts entre V et W. Le neutre هنا ولا phase لهنا. جينا الخوت نكملو. Pour commencer عندنا واحد لو موتور ديال 250 واط. بغينا نشوفو la capacité اللي غادي تخدم معاه. Donc pour commencer il faut convertir les watts en chevaux. Pour cela, nous divisions les watts par 736. 1 chevaux fait 736. 1 cheval, ça vaut 736 watts. Dans notre exemple, on a 250 watts divisé par 736 watts, ça donne 0,34 chevaux. Donc notre moteur fait donc 0,34 cheval. Pour trouver la valeur du condensateur, on prend 0,34 qu'on multiplie par 50, ça donne 17 microfarads. Donc pour faire fonctionner le moteur de 0,5 kW, il faut un condensateur de 17 microfarads. Si la valeur du condensateur est inférieure à 17 microfarads, le moteur fonctionnera nettement moins bien, voire pas du tout. Si la valeur est supérieure à 17 microfarads, par exemple 18, ça n'est pas gênant du tout. هنا غادي نشوف واحد ريكابيتولاتيف. عندنا سيدي قلنا لا هو اللي عندنا سي est égal à 50 fois P. C est égal à la valeur du condensateur en microfarad. P, c'est la puissance du moteur en chevaux. Et de conversion. Un watt est égal à kilowatt fois 1000. Exemple, 0,25 kW fois 1000, ça vaut 250 watts. Pour convertir des watts en chevaux, un cheval est égal à watts par 736. Exemple, 250 watts par 736 est égal à 0,34 cheval. كنظن مسائل بين هنا. نقدروا الاخوان نطيحوا في واحد لوكا باغ اكزومبل عندنا في ماغازا او عندنا في لاتولي او عندنا دي ديفيرون سور دو كوندونساتور. ما لقيناش هذيك لا كوندونساتور باغ اكزومبل ديال 17. لقينا ديال 5 ديال 10 ديال 3 ديال 4 وبغينا نليوهم مع بعضياتهم. كيفاش الحل؟ الحل سيدي كاين عندنا في المونتاج ديال لي كوندونساتور. عندنا كيف ما كتعرفوا عندنا لو مونتاج اون باراليل وعندنا لو مونتاج اون سيري. المونتاج باراليل خاصني انا واحد لو كوندونساتور 25 ميكروفاراد. شنو كنشد لي بات كنبرونشي اون باراليل بات مع هاد لابات هادي مع هادي
10 بليس 15 صافي 25. انا ولات عندي 25 ميكروفاراد. باغ اكزومبل مونتاج اون سيري، مونتاج اون سيري 10 ميكروفاراد بليس 15 ميكروفاراد غادي تعطيني 6. انا غادي نشرح لكم على 6. En addition, leurs valeurs si on branche en parallèle, C1 est égal à 10 et C2 15, donc le total c'est 25 microfarads. C'est-à-dire pour 10 plus 15 ça fait 25. On additionne l'inverse des valeurs en série. En série كنديروا l'inverse لأن la loi اش كتقول عندنا C total est égal à 1 sur C sur C1 plus 1 sur C2. اش غادي تعطينا؟ غادي تعطينا 1 sur 10 est égal à 0,1. 1 sur 15 غادي تعطينا 0,066. هاد 1 sur 10 راه هي هادي، وهاد 1 sur 15 هي هاد 1 sur 6. تبعوا معايا الإخوان. عندنا 1 sur 10 بليس 1 sur 15 يعني شدوا هاد لي فالور بجوج 0,1 و 0,06 اكسيتيرا عطاتهم 0,16. هنا نرجعوا للأول. عندنا 1 sur 1 sur 10 بليس 1 صادون 6. إلا جمعنا هاد الجوج الإخوان donc C1 est égal à 10 microfarad, C2 15 microfarad, le total راه هو 6 microfarad. هي هذه القيمة تعطينا الخبز. هنا عطيتكم واحد لي زيكزامبل. باغ اكزومبل عندي انا واحد لو موتور خارجين عند فيه 3 فيل كيف ما كتشوفوا، ها الفيل الاول ها الفيل الثاني ها الفيل الثالث، وبغيت نبرونشيه في واحد لو سونس. كيف ما قلنا ما نعاودش نقول لكم على لونغولمون 1 لونغولمون 2 يعني برينسيبال و سميتو الاوكسيليير. انغولمون 1 انغولمون 2. دونك بغيتو اني يدور ليا في واحد تال سونس، شنو كندير؟ كندير هاد لو كوندونساتور بيرمانون يعني اللي غادي يبقى بيرمانون مع هاد لو جونغ دو موتور. هذا هو الكابلاج الاخوان. ها لو موتور غادي يجي لهنا وها لافاز غادي تجي لهنا. هذا لو كومان اونطر لي دو زونغولمون. واخا بغيت نقلب لو سونس، شنو غادي ندير؟ لافاز غادي تبقى في البلاصه ديالها كيف ما كتشوفوا، كتاليمونتي ليا لي دو زونغولمون، ولو نوتر هو اللي غادي يتقلب. هنا كنجي لهنا وهنايا غادي يجي لهنا اليو 1 واليو 2 في 1 والكوندونساتور غادي يبقى في البلاصه ديالو. واخا هادي الا قلنا باغ اكزومبل عندي واحد لو موتور باغ اكزومبل موتور بومب ديال كتدفع ليا الماء ولا كتدفع ليا المازوت ولا شنو، ما عمري غادي نقلب لو سونس ديالها، يعني غنخدم بها الدوكا. ولكن في حاله بغيت انا نقلب لو سونس دو موتور، بغيتو نبقى نقلبو انا يعني بيدي، بارفوا غادي نخدم واحد المده دوز واحد المده غنبغي نقلب لو سونس ديالو، ما غاديش نبدا نحل في الطورنوفيز. دونك غادي ندير واحد لو كوميتاتور اللي هو هذا ان كوميتاتور. دونك غادي نقلب لهنا مانييلمون، وبين غادي نقلب هنايا. ما بغيت هاد لو سونس غتكي هنا، بغيت لو سون هاد لو سونس 2 غنتكي لهنايا. دونك المسائل باينه الاخوان. هنا عندنا موتور اللي عنده 3 زونغولمون. 3 زونغولمون كيفاش شنو غادي نبرونشيه؟ ها نتوما الخوت مع واحد لو كوندونساتور بيرمانون. ملي كنقول بيرمانون يعني راه ديما خدام هاد لو كوندونساتور مع هاد لي زونغولمون. عندي فاز كتمشي ليا لونغولمون 1 وغادي نقلب ما بين هاد جوج هادو هما اللي كيقلبوا. عندي لو نوتر كيجي لهنا، والمره فاش غادي نقلب غادي يجي لهنا، اوليو باش يجي هنا غادي يجي هنا. لا ميم شوز ملي غادي نبغي الا بغيت هاد لو موفمون ديال هاد لو موتور اللي كومبون 3 زونغولمون بغيت سميتو غادي ندير ليه واحد لو كوميتاتور هنايا انفيرسور. وإلا بغيت باغ اكزومبل ندير ماشي انفيرسور، ندير ان كونتاكتور، ندير ان كونتاكتور. هذا سي ان كونتاكتور اللي عنده ها هو دو كونتاكت
عنده واحد لو كومون هنا وعنده واحد لو كومون هنا، عنده نورمالمون فيرمي، نورمالمون اوفير، نورمالمون فيرمي، يعني فاش غادي تقلب لو سونس غادي تجي هاد لا باغيت غتجي هنا وهادي غتجي لهنا، لا ميم شوز، هادي غادي تجي لهنا، هادي غادي تجي لهنا. دونك بروميير سونس، دوزيام سونس. هنا عندي واحد لو موتور اللي عنده انغولمون برينسيبال وعنده انغولمون اوكسيليير، ولكن خارجي ليا فيه 4 فيل، يعني كل انغولمون بوحده. اذا في هذه الحاله شنو كندير؟ كنعبر هذه في حاله ما عنديش هنا النوميناسيون يعني ديال البرينسيبال وديال الاوكسيليير، كنشد لوميتر كنعبر هذه بوحده هذه بوحده، انا وليت عارف هذه وليت عارف هذه، دونك بغيتو يمشي ليا في واحد سونس دو روتاسيون كندير هذا الكابلاج هذا. فاهمين الخوت؟ النوتر ها هو بين هنا، الفاز ها هو بين هنايا، متفقين الخوت؟ هنا عندنا هاد لو دوزيام سونس دو روتاسيون، وعندي يعني 4 فيل اللي خارجين. داكشي اللي قلنا هنا غادي يتعاود لنا انغولمون برينسيبال، انغولمون اوكسيليير. كندير هاد لو كابلاج لاكابور هادي عندي، كندير هاد لو كابلاج هادي كوندونساتور بيرمانون. بروميير سونس راكم شفتو كيفاش لو كابلاج، دوزيام سونس كيكون لو كابلاج هاكا. متفقين الخوت؟ هادو دي زيكزامبل عطيتكم، يعني سي بو تلقاو واحد الموتور خارجين في 4 فيل وما عرفتوش كيفاش تبرونشيو السونس الاول ولا السونس الثاني. واخا الاخوان نمشيو هنايا لواحد الطابلو. واحد الطابلو يقدر ينفعك، عندك واحد موتور باغ اكزومبل بغيتي تبرونشيه في تريفازي نورماليزي في 230 400، كوبلاج غيكون اون تريونغل اون مونو 230، لان السيكتور ديال المونوفازي عندك فيه 230 فولت. عندك الا كان موتور 3000 تور بار مينيت، البويسونس ديالو انا غادي نعطي غير اكزومبل، ما غاديش نقرا هادشي كامل. باغ اكزومبل عندي بويسونس ان كيلو وات 0.09 كيلو وات، طونسيون 400 فولت، 0.25 امبير. غادي نبرونشيها سيدي ب 230 فولت، غتبقى عندي هنايا 0.43 امبير. دونك le condensateur que je dois brancher avec ce moteur est de 6 microfarad. La même chose ici, si on a 0.12 kW, هادو اللي كيكونوا في لا بلاك سيناليتيك دو موتور. 230 عندنا 0.55 A, donc le condensateur doit être de 8 microfarad, ainsi de suite. Si le moteur tourne à 1500 tours par minute, la puissance عندي 0.06, l'ampère à 0.24, tension monophasée 230, 0.42 ampères عندي 6 microfarad. La même chose هنايا pour les moteurs à 1000 tours. il عندي هنايا un moteur ديال 0.9 كيلووات، هنايا غتكون عندي خاصني نبرونشي معاه واحد كوندونساتور دو 12 ميكروفاراد. هادشي اللي كاين الاخوان في الحلقه ديال اليوم. تبارك الله عليكم. ولا كان شي اشكال ولا شي غموض مرحبا، اتصلوا بيا في الواتساب ولا خليو كومونتير ديالكم. وتبارك الله عليكم وتهلاو ليا في راسكم.